¿Me entiendes? كنتي والده في الاول دايرة madre soltera. واه، عندي جوج، المهم جوج. ومع زيبه. ومع زيبه. شكون اللي يخليك 15 عام ما تهبطيش للمغرب؟ هو ما كيدخلش المغرب حيت هو ما كيعرفش يهضر العربيه، مسلم مسلم، ما كيعرفش يهضر العربيه. Nacido en España y no quiere saber nada en Marruecos, no le gusta Marruecos, no le gusta nada. ولكن انا في الاوائل، هو مسلم، كيصوم، كيصلي كيصلي، استغفر الله. منين هو في المغرب؟ كيفاش ما كيعجبوش المغرب؟ كيفاش ما كيعجبوش المغرب؟ العائلة ديالو كبروا في اسبانيا وبقى في اسبانيا وما كيهبطش للمغرب بزاف. واش مغربي؟ منين؟ هو من اسبانيا، من سيفيجا، ولكن هو لا حبيبه، لا، من المغرب فين؟ ريفي؟ هو لا، باه من الريف، ولكن هو عمره ما دخل المغرب، هو عمره ما شاف المغرب. يا بنتي يا بنتي يا بنتي يا بنتي يا بنتي، واش باه قاوري؟ لا لا لا، ريفي ريفي، ولكن ما انا مني جيت با كان مات، ما كنعرفوش، ما كنعرفش. با مغربي. ماشي تقولي لي من سيفيه ما عمرو دخل المغرب، ولو من سيفيه ما عمرو دخل المغرب كيتسمى مغربي، بغا ولا كره. مغربي. حيت انا بغيت نعدل اوراق لولادي ب la consulado de Sevilla، ما بغاوش حيت هو ما عندوش تزديات في المغرب. كنت انا مع عنده تزديات في اسبانيا. اللي بغيت نقول لك زعما ما عندوش، قلت له يلا نعدلوا الاوراق واخا ما تهبطش البنات ديالي، ان شاء الله يكملوا 18 عام، شحال غيبقى كنشوفوا المغرب غير في التليفون بجوتو، فهمت؟ ملي كنتي في ديك وعائلتك انت فين كاينه؟ عائلتك فين كاينه؟ انا ريفيه، العائلة الريفية، ولكن كلشي دابا في اسبانيا، كلشي طلعوا في اسبانيا من كورونا كلشي. وداركم عندهم هانيه، ما تشوفيش المغرب 15 عام؟ على هاد الشيء اللي ناض الصداع بيناتهم كبير، عاد كيقولوا لي زعما علاش لياتك كيخرجوا، لياتك تهزوا الطوموبيل، لياتك واخا هو ما كيمشيش تجي معانا لياتك. واحد المرة قلتها له. وسمحوا لي، هادو ماشي هاد المشاكل ديال العائلة ديالك à tu favor، normal. كيفاش انا ما نهزش الطوموبيل اختي ونهبط للمغرب الحبيبة ديالي؟ ولكن بغيت علاش ما نهبطش للمغرب؟ دابا انا كنعمل ودابا انا كنعمل بحال شي سياسه، بحال مرة ما بغيتش زعما نكبر الموضوع، حتى كنقول يحين له قلبه، فهمتي، يهبط، يقدر هو يمشي معنا ولا، حيت الاولاد ديالي يبقاو يهبطوا، كيبقى هو لا. راه انت شوفي شوفي، نقول لك واحد الكلمة عافاك الريفيه، راه انت مدعدعه ومطرطره، راه كلشي كتب لك pero tú no puedes bajar sola. داكشي اللي كيقول. Perdona، كلشي la preguntas de toda la gente، tú no puedes bajar sola. راه انت بنتي ليا محرحره ومدقدقه، كيفاش انا ما يمكن لياش؟ كلشي كيقول لك ¿por qué no bajas، كلشي no، كلشي ¿por qué no bajas sola. وهذاك هو المشكل اللي وقع مع العائلة ديالي. وراه عائلتك مساكين مساكين باغيين لك الخير. ايوا اخالتي، واخا عندك الحق بحالهم، واخا كنعطي الحق، ماكشي كنقول لك عندك الحق، ولكن نقدر نجبد معاهم ونفرتك كلشي، ما عنديش ما نعرف. واختي انا لا كنسبب، اسمحي لي اللي شتي، انا الراجل اللي ما يخلينيش 15 عام، انا بعدا الا داز عام وما شميتش الريحة ديال المغرب كنمرض نفسانيا. شتي انا الراجل اللي ياخذني واخا يكون مغربي و15 عام ما يخلينيش نشوف المغرب وتقولي لي ما بغيتش نفركت مع حالي، الشي انا الراجل الا واقف غير على رجل وحده لهلا يردو. انا الا الراجل يشدني على المغرب، انا راه حرقت 3 سنين ما شفتش فيها المغرب، راه وليت بحال الهبيله، كنت كنمشي حدا البحر وكنبدا نغوت. وشتي انا دابا في اوروبا طالعه في 22 عام وانا في اوروبا، اقسم بالله الا التفرعين اللي كنفرعنو في المغرب ما كنفرعنوش في اوروبا، لانني كنحس براسي محاطة بالناس ديالي تحت التراب الوطني، تحت الملك، عاش الملك محمد السادس. انا اللي شدني على بلادي، انا ما نقدرش نعيش مع شي واحد يشدني على بلادي. انت كتكره المغرب، هذاك c'est ton problème، ولكن انا 15 عام ما نهبطش المغرب، خايفة يطلقني، خايفة يطلقني، ولهلا يردو. الا كان واقف على رجل وحده لهلا يرد باباه، الا كان واقف على رجل وحده. انا بعدا اللي كيكره المغرب، ربي تسمح لي، هذاك ما نكونش له انا مرا. دابا انا ما نكونش له. ماشي كيكرهو، سمح لي، ما كيعرفش يهضر. فمك فمك هو باقي مسجل. قلتي لي كيكره، قلتي لي كيكره المغرب، قلتي لي كيكره المغرب. وهكا ما عندوش مع المغرب. No sé hablar, no sé defender, no sé dónde voy, se me pasa algo, se me pasa esto. ديك اللي عنده في الراس، ديك الشيء اللي كيقول ديما. دابا انا مشحال وانا مزوجه معاه، ديك الشيء. ملي كنت بغيت نمشي ما نصور. فهمتش انا si me puedes explicar si me pasa algo, dónde le pasa algo, dónde زعما te شي refieres؟ بغيت نمشي، هو دابا انا ماشي كنقول لك زعما ولا وقع لي شي حاجة باش نمشي للسبيطار ولا عندي ديك الفكرة ديال 1990، اللي عنده ديك الفكرة فهمتيني، بقات له. و حنا 1990 و 1990 وعندنا السبيطارات في المغرب. شي راجلك مشدق في الصبليون، لان انا كنعرف، انا ولاد اختي راه مزيودين في الالمان وباهم الماني وكيتسطاو على المغرب. عندي ها هنا هما دابا في نصارى. المغرب. عندي نصارى هنا، الجيران ديالي ملي كيدخلوا مارو كيحماقوا. مشيت لطنجه هنا، عملوا واحد viaje من هنا، مشاو لطنجه، جاو شهر كامل وما كيعاودوا على طنجه، وانا ندخل ونبقى نبكي. انا اللي نبكي. مبقى انا فهمتي؟ اللي والله انا اللي خوطه، انا ما بقاش فيا المغرب، لان المغرب عنده ولادو اللي يدافعوا عليه، انا بقيتي فيا انتيا، انا بقيتي فيا انتي، انا ما بقاش فيا المغرب. المغرب عنده الناس ديالو اللي كيدافعوا عليه، غير 10 ديال العيالات بحالي وندافنديو المرويكوس. انا بقيتي فيا انت اللي 16 عام ما نشوفش بلادي ومالي اختي، وكان كنتي واخا طالبه دابا اللجوء سمحي وكان لي. جيتي. واخا سمحي لي دابا نجبد الموضوع معاه، نجبده ويوقع الصداع والبنات ونخرج، ما كنخافش من الخروج بحال اللي قلتي، نخرج ما خصنيش نترول اللي ما بغيتش. الولاد باقي عندي، الولد الصغير عنده 8 سنين الصغير كاع، والكبيرة عندها 5. كنجاوبك نجاوبك. واه تفضلي تفضلي. انت راه مخربقه لك، شكون اللي كيهضر نهبطو؟ انت راه مخربقه لك حياتك بلا ما تفارقي معاه، مخربقه لك حياتك. قالت لك خفت نخربق حياتي، وراه حياتك مخربقه، كتعيشي غير des antidépresseurs، راه حياتك مخربقه. واش فاهماني؟ بزاف. راه ما كنهبطوش نشمو الهوا ديال بلادنا كنحماقو، راه des antidépresseurs راه كتشربيهم، حياتك مرونة ومخربقه. دابا ملي بلا مغرب حياتك مرونة ومخربقه. دابا ملي كنشرب فهماني يا بنتي؟ بحال اللي نسيا كلشي، كنقول معليش معليش، كنلقى داز عليا شهر شهرين كتجي لي ديك الفيقه، كتجي لي hasta ديك الفيقه. cuándo حتى لا يا شيلي خالتي ما تزيديش عليها، واخا اختي خليها تتحرر اختي. لا عندك الحق، عافاك عندك امي. الحق. بلاتي ماشي. اللي شوفي هذيك اللي كتبات لي خالتي ما تزيديش عليها غنبلوكيك. الانسان اللي ما يعرفش يديفندي، الا ما عرفتش نديفندي حياتي وحياه ولادي، باهم مغربي وانا مغربية، ريفي وريفيه، الا ما عرفتش نديفندي حياتي وحياه ولادي ونشم ريحه التراب ديالي. شتي انا ملي كندخل لطنجه والله الدريات الا كنبكي. شتي ولو تعيشي في اوروبا، انا دابا 21 عام وانا عايشه في اسبانيا، كتحسي بالحقره، كتحسي بالحقره. انا في بلادات الناس، ولو انا في واحد المدينة اللي البوليس كيعرفوني يشيروا عليا كيعرفوا، كنحس بالحقره. ملي كنجي لبلادي كنفرعن، كنحس براسي انا هي الملكة ديال بلادي، كنفرح، كنقول انا في بلادي، والريال اللي عطيته في بلادي ما كيبقاش فيا. بالعكس كيطلب ليا شي واحد غناكل غير كفته، يطلب ليا مثلا 50 درهم نعطيه 70 درهم، كيعجبني. وهذا الشيء ما كنديروش في اوروبا، كيعجبني نعش اقتصاد بلادي. هاد السيدة راه مريضه، قالت كنشرب الكينه باش ننسى المغرب. ما تقدرش تنسى المغرب، ما تقدرش، ما تقدرش. دابا واحد السؤال باش ما نطولش عليك، دابا ديك الله يحفظ، الله يحفظ، ولا كيموت شي واحد باش ندفنو يمشي للمغرب، hay que pagar un seguro o algo, ¿no? No, últimamente sin seguro tú puedes enterrar lo que se muere en España, puedes bajarlo a Marruecos, te ayudan últimamente, ayudan a los extranjeros. Pero ahora falta que hablar de vivir, no vamos a llegar hasta enterrar. هضري لي على الحياة. قالت لك الا مات شي واحد فينا واش غيدفنونا في المغرب ولا خصنا l'assurance باش يدفنونا في اسبانيا؟ قلت لها دابا قلبي على كيفاش تعيشي، ما تقلبيش كيفاش يدفنوك، كاين اللي راه باقا صغيرة. دابا العائلة ديالي دابا نشد 8 سنين مقطعه من كلشي، من صغير من كبير، عداوني كلشي كلشي كلشي. خوطه نسولك كاين علاش كتسولي الا متنا فين يدفنونا؟ علاش ما تقوليش انا نتحرر؟ ما تبكيش ايلي، الله يرضي عليك ما تبكيش. ما نقدرش، عييت عييت وبغيت نعمل شي حاجة وما فهمتش. دابا عندي البنت الكبيرة تمشي ال bachillerato مسكينه كتقول لي ماما غنكمل 18 عام نديك انا، وكيقول لها والله وتدخليها المغرب تبقاو تماك بجوج، ما ندخلكم انا عندي هنايا والله يا المغرب. ما فهمتش، ضحكي عليا ضحكي عليا والله كنحلم، عرفت غتقولي هادي حمقى، كنحلم بسيدنا والله. والله اللي ما حمقى، والله اللي ما حمقى، والله كنحلم بيه، كنشوف تصاور سيدنا والله العظيم كنحلم باش نشوفو من هنا، وكنقول له بغيت نذكر واحد النهار، ثقيني كنحلم بسيدنا من بعد الله، كنحلم بيه كنقول له ما خصني الفلوس، ما خصني الدار، ما خصني العمرة، ما خصني والو، غير ندخل دابا. قبل ما نعيط لك كنت داخله في يوتيوب كنشوف المدينة فين خلاقيت، ما عقلتش عليها، كنعاود لهم البنات ديالي فين خلقيت، فين كنوريهم غير في التصاور، ما والو. ما كنقول نتلاقى مع شي حد نقول له غديني واحد النهار ونجي، ما فهم علاش سقسيتك، حيت ما نعرفوش نموت وندفن انا، ما يسيقني حد الخبر. عرفت غتقول حمقى، واخا معليش ماشي اول مرة كيقولوا. لا والله اللي حاشا من حمقك بالخير اللي. دابا انا بناتي لا هما مزيان الحمد لله، ما هم مزيان، غير ديك الشيء ملي كنشوفها هما دابا خرجوا، دابا خرجوهم ولا الا قالت لي ماما اجي معنا، قلت لها لا غادي نصبر، خصني نعمل خدمة. ملي خرجوا وانا كنبكي كنشوفهم كيكبروا، اقسم بالله ديك الفقسه كتحيد لي، مرة كنصبر راسي مرة، ولكن ملي كتجي لي الحالة وما كيقدرش يحيدها لي باستيه ولا الدو ولا والو، ملي كنمشي للطبيب كنقول له tengo trauma de pequeña، tengo esto، tengo otro، باش يعطيني باش ننعس. ولكن ملي ما كتجيش الحالة مع باستيه كندوز ليام ديالي حتى نلقى دازت شهر شهرين، كنبقى نقول desde febrero زعما cuántas veces me han dado los ataques esto desde febrero a abril. Ahora en verano sí me ha dado mucho porque vacaciones, fotos, y la gente van a la playa, Marruecos y Marruecos. الحمد لله الحمد لله. دابا اللي بقى فيا الحال كنقول العائلة ديالي بصح نصحوني بحالك، todo lo que han dicho tú, lo que decían ellos, pero claro, ellos no lo han hecho con una manera de simularse hasta que lo coman el coco, poco a poco, como hacía yo. Y que yo cuando hablo con él, tranquilizan, ما كنبينلوش باللي زعما me perjudica. كنقول له no pasa nada por mis hijos، no pasa، الله يهديه، ولكن والو بحال اللي قاصح، فهمتيني، قاصح. ولكن العائلة ديالي باش يسمحوا فيا في مرة، عرفتي، مرة حسيت معاهم، كنت حسيت مع واحد اختي مزوجة كانت كتنقص العلاقة شوية، ما بانت يلا واحد مور واحد مور، ما عرفتهمش دابا واش حيين ولا ميتين، واش حيين ولا ميتين، ما عرفت عليهم والو، ما عرفتش. Te hago una pregunta en árabe, ¿no? ¿Tú me entiendes? Sí والله كنعرف. غنسولك سؤال، شكون اللي غيخلي واحد المرأة عايشة في بلاد أوروبية متحررة عندها قابلية باش تبدل حياتها في دقيقة، هذوك الدراري اللي انت مخشيه معاهم في الدار غيخدم عليهم malgré lui بغا ولا كره بزز منه، غيخدم على ولادو وبناتو. انا بعدا باش نبقى في دار وحده مع واحد ما كيحملش المغرب من سابع المستحيلات، لان عندنا المغرب ديالنا في الدم مع العروق. انا هاد السيد هذا ما نبقاش معاه، اللي ما واش عنده هو فايت معايير المغرب وعنده مشكل ما عندوش الحق يدخل المغرب. لا. علاش انا voy a pagar el pato؟ هو اسمحي لي، بحال نقولوا شي حاجة عنصري، بحال نقولوا هيداك، ولكن كيصدق ما قدرتش نوصلك الفكرة، ماشي كيكرهوا، ما dice que dice una cosa que no lo entiendo, que no se siente bien, que ahí no está bien, que esa tierra no vale, que son tonterías y más tierra, esa cosa. بحال اللي ما No, no, la tierra vale mucho, cariño. Espera, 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 por favor. La tierra vale mucho. Nuestra tierra vale mucho. Lo que no vale es tu marido. La tierra nuestra vale mucho. Somos muy, muy, muy agradecidos con la tierra nuestra. En Marruecos es el mejor país del mundo, para mí, a mi opinión. No me importa la de tu marido. Lo que no vale es tu marido. Tiene un pensamiento. باش يقول لك هذيك الارض ما صالحاش، هذيك الدولة ما صالحاش. راجلك اللي ما صالحش، اما الدولة ديالنا صالحه، gracias a Dios. Entonces yo cuando me meto قالت لك con راجلها كيقول هذيك الدولة ما صالحه لوالو، ديك الدوله، راجلك عنصري. ها فهمتيني، انا كنشوف، انا ملي كنمشي في الزنقة كنقول السلام لوحده وحده. حنا في اسبانيا، الله يهديك اختي، تلقى شي وحده cruza paso peatón contigo، no le dices السلام اختي، السلام اختي، ممنوع السلام اختي، كيقول لك su paisana o saludando su paisana.